an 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 نحن في الغوطة الشرقية في مدينة دوما نشكر منظمة مسلم كير والشعب الماليزي وجزاهم الله عنا كل خير السلام عليكم نحن أهالي الغوطة الشرقية وأهالي دوما نحن هون عايشين بحصار خانق لا رز لا سكر لا برغل واذا نوجد اسعار غاليه مثلا اليوم كيلو الرز ب 2500 ليره كيلو السكر 3500 ليره والحصار اللي عايشينه حتى ماده ما في بين ايدينا فما بالكم شلون عايشين وبحب وجه تحيه شكر كثير كبيره لمنظمه مسلم كير على تعاونها مع اهالي الغوطه ومذهب ماده الطحين بحب اقدم تحية شكر كتير كبيرة للشعب الماليزي اللي تعاون معنا. نحن هون بتمنى لو يجوا يشوفوا اطفالنا شلون عايشين. عايشين بيبقوا عم ياكلوا الخبزة وخايفين لا من جوعهم